هون لكن عندنا نعناع، والزعتر، هون الزعتر، هيداك البصل، وهون البصل. هيدا الفيديو اللي قطع هو بما انه جيمي كان عم بيقول انه هو قاعد ببناية، بس حبيت فرجيكم انه حتى اللي ما عنده جنينة او ارض او حيلا شيء بيقدر يجيب بايات مثل ما شفتوهم بالفيديو وتزرعوا انتو على البلكون او حيلا مطرح بالبيت. يعني حتى في بايات بيقدروا يظهروا من الشباك، بيتعلقوا بطريقة معينة، ف ما في عذر يعني اللي بده يزرع فيه يزرع. يلا نبلش بالفيديو. هلا بعد ما ارتحت واكلت التفاحة وخلصت، اجا وقت انه نبلش نزرع. رح قلكن بالضبط، يعني رح نشوف ستيب باي ستيب كيف الطريقة اللي لازم نزرع فيها. اوكي، اول شي رح نعمله هو انه نخلط السماد مع التراب بهالطريقة هيك. اوكي، من بعدها بنجيب الفاصوليا، بنجيب مقص. اوكي، بنقصها، واهم شيء الشتلة تكونوا ساقيينها اقل شيء قبل يومين. يعني اذا كنتوا مثلا ساقيينها امبارح ما تزرعوا اليوم، ليه؟ لانه بتعلق بقلب العلبة، اوكي، وبتفرط. كرمال هيك بدنا نكون اقل شيء يعني قلنا يومين تركينا بلا مي. بنقصها هيك، بعد ما قصيناها بنكبسها بهيدي الطريقة وبنرجع بنقلبها وبتطلع. شايفين؟ هلا بنحطها هون، بنجيب التراب اللي كان فيه سماد، بنكبسها شوي على اطرافها وبنرجع كلهم بنصير نعملهم بنفس الطريقة. هلا اللي رح اعمله رح افتح المي بطريقة كتير خفيفة، بتركها هون تنتلي وبنفس الوقت بكون انا عم جهز الجرة الثانية. رح اترك الحفرة تتعبى مي وبرجع بجي. الهدف من انه نعبي الجورة مي كرمال الشروش تبع النبتة يفضوا من الهواء. يعني هلا وقت حطينا النبتة كان في هواء بعد حول الشروش، فنحن هذا الهواء لازم نفضيه، كرمال هيك لازم نسقيها ونغطيها بالمي. بس اكيد مش لازم يعني هلا هون هيدا اذا غرقت بالمي لازم نوقف. فوق الفاصوليا 3 خلصتهم، سقيتهم وكل شيء، نزلت النربيش لتحت لان في مسافة زبطته. وهلا هون اذا راد بعد وحدة فاصوليا رجعت نكشت ثلاث فاصوليات. فهلا اللي رح اعمله رح ازرعهم كلهم وكون عم بسقيهم. هاي بيي، حاليا خلصت كل الفلافل والبندوره. هلا لما اخلص كل شيء فرجيكم على كل شيء زرعته.
وهلا رح نشوف سوا كيف نزرع الفاصوليا سوري، كيف نزرع الكوسة، وهي نفس الطريقة يعني ما فيها شي، بس خلينا نشوف. بنجيب 3 حبوب كوسة، 3 بذر يعني، بنجيب 3 بذر كوسة، بنخلط التراب مع السماد اللي حاطينه، اوكي، وبنرجع نحط حبة هون، حبة هون، وحبة هون، وبنغطيهم. اوكي بس، وهلا بنرجع بنسقي. ها هي بعد ما خلصنا الكوسة صارت الساعة 6 بس، يلا تقريبا بعتقد بدي نص ساعة بعد بخلص. هلا رح نشوف كيف بنزرع الجزر والفجل والبقدونس. مثل ما قلت لكم قبل بدنا نعمل مسكبة متر متر متر، وهون مسكبة تانية وثالثة. اللي رح نعمله هو انه بنرش الجزر او الفجل او البقدونس، بنرجع بنحط عليه السماد، واخر شي بنرجع بنغطيهم بتراب، بس مش اكتر من هيك. اوكي، اول شي رح ازرع هون جزر. شايفين كيف بيجي طلعوا؟ شايفين كيف بيجوا؟ اوكي، بنرش هيك، بنفضل كيس، انا حفضل كيس كله، بنحط سماد، وبنرجع بنغطي. هون رح ازرع فجل، شايفين؟ بنحط سماد وبنرجع بنغطي. واخر شي بعد باقي لنا البقدونس. اوكي جايز، حاليا خلصت زرع كل شيء، زرعت بحدود 90 نبتة بين الفاصوليا وفليفلة وبندورة وبقدونس وفجل وكوسة وجزر. اوكي، هلا رح فرجيكم على السريع كل شيء زرعته، وفي بعد عندي بس كم نبتة لازم اسقيها وبكون خلصت. هولي 2 بس موصولين ببعض، وعلى فكرة ما بعرف اذا قلت لكم بس بكل مطرح بكل جورة حطيت نبتين. هيدا كان اول خط، هيدا الثاني. هون زرعت الفاصوليا. اوكي، هيدا ثالث خط. قلتلكن هون مش عارف هو اذا الفلافله او البندوره، بس اخر شي زرعت منهم 3 كرمال يقدوا للكوسه، لان صراحه بطل الجلاده ارجع اعمل حفره. هذا لازم انقله هلا. هلا هون الكوسه شايفين ما في نبته. وهذا كان كل شيء لليوم. صراحه ما بعرف، كنت حابب ازرع باذنجان بس ما بعرف اذا بعد رح ازرع يعني، لأن هولي وعلى فكرة في فوق 3 فاصوليا نسيت يعني، ما راح اطلع، خلص نكست تايم بنشوفهم ان شاء الله. ما بعرف اذا راح ارجع ازرع فاصوليا، لانه صراحة تلن هم انه كيف بدي اسقي يعني. هلا شايفين خلصت حفر وزرع وكل شيء، بس بعدنا عم بسقي، سو كتير رح ياخدوا منا وقت. اكتبوا لي بالكومنتس اذا في شيء حابين تعلقوا عليه او حيلا شيء انتم حابينه، وانا رح ودعكم من هون
ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.